هذا العلاج خاص خصوصا للاطفال اللي تبدا لهم la grippe. غير تشوفوا وليدك بدا يكحكح وبدا يسعل ورايح يمرض، هذيك المرضى الشينه تاع la grippe et tout، الزربي ديري له هاد الخلطات، كوبي له كامل المرض وان شاء الله يبرى بلا ما تروحي للطبيب. انا هذه هي الوصفة المعتمدة عندي، والله ما نكذب عليكم، هذه هي الحمد لله وما شاء الله. واش ديري؟ جيبي حبه تاع الليمون اعصريها كيما درت انا الان، وزوج حبيبات تاع الثوم ديسكرفجيهم هكا في السكرفاج، وجيبي حوالي 3 ملاعق كبيرة تاع العسل الحره. اللي ما عندوش العسل الحرة يقدر يدير هذيك العسل تاع الشفاء، ماشي مشكل. ونجيبو هكا حاله boîte تاع الزجاج، تكون تاع الزجاج ماشي تاع النيلون، نحطو فيها 3 ملاعق كبار تاع العسل الحرة وهذوك الزوج حبيبات اللي رابيناهم تاع الثوم وهذيك العصير تاع الليمون. اخلطيهم جيدا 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 وحطيهم à côté، وشربي للطفل تاعك 3 مرات يوميا بعد الاكل، بعد الاكل ملعقة كبيره. سبحان الله ما يمرض.